ما بنقدر نجي نقول لا السياسيين بدهم يرجعوا على القضاء. هذا اللي عم نحكي نحن بكل شفافية. هون في دستور بدنا نحترمه، في دستور بيقول في محاكمة الرؤساء الوزراء، رؤساء جميعا والوزراء في محكمة خاصة لهذا الموضوع، يجب أن نتبعها. عم نأكد دائما، وأنا شخصيا مش حتى على مصداقية ومناقبية القاضي بيطار، ولكن اليوم في عنا فرق كتير بين الشعبوية وبين القانون والدستور. ما في شيء عنا، ما في بالنسبة لنا شيء تأكد بهالقصة. بكره بتشوفوا انه انا رح طبق القانون، وقلت لكم انه ممكن يكون مفاجئ، وقلت لكم انه يمكن يكون مفاجئ. ممكن تعطي الاذن؟ لا انا حابب هال suspense هالكم يوم. شكرا. ما بعرف مفاجئ، بدي احط شيء، بدي احط شيء شوي مفاجئ.